شوفي هالكرسي شو حلو؟ لا لا تعال شوف. ما حبيتها. لا ليك هيدي احلى. انه اكيد حتعجبك يعني طبيعي. اوه جمعية تبرع لمدارس اطفال. حلو، شو رايك نتبرع؟ زمان ما تبرعنا. متأكد انهم محتاجين؟ انه عادي مبلغ بسيط، شو المشكلة؟ ما حيأثر. طب شوف إذا بيعطوك إيصال المؤسسة ليش لا؟ مبلغ بسيط ما بيأثر، ما بدها شهادة. الدنيا لسه فيها خير. شو عملت؟ الغيها عمول أي شيء. مصيبة. الغيها بسرعة، الغيها عمول شيء. الغيها ما بتشتغل. الغيها. شو الحل؟ شو بدنا نعمل؟